السلام عليكم بنات، كما كتشوفوا معايا اليوم ان شاء الله يا ربي غادي نعد لكم واحد الفيديو واعر. فقط خصكم معايا تصبروا وتفرجوا بالقانه والخاطر. ايوا هادشي اللي كاين. المهم بعدا كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا، غنهضر بلاتي عليه وغناخذ راحتي يا اختي، حيت بزاف الناس قالوا لي اميمة هضرها بشوية راه حنا قابلين عليك وطولنا الفيديو. لالا ما تزروش في الهضرة وما تنقصناش من الفيديو، فلهذا غنهضر بلاتي عليه وبكانتي وبخاطري، وغنشوف هذا الفيديو اختي كيفاش غيطلع. المهم غنمشيو كما شفتوا غنجيبوا البقول ان شاء الله. هنا كنوريكم هاد الزرع فين الندا والشتا. شوف سبحان الله البنات، حق الله ما عرفتش، سبحان الله هادشي كيشهي، ما عرفتش غير تشوف ديك الزراعة وفيه ديك الندا وديك الشتيوه هيدا مزيون. المهم واحد المنظر واعر، وباقي غتشوفوا واحد المنظر مزيون. غتصبروا وتفرجوا بلاتي الفيديو فقط فيه 7 دقائق، ماشي زعما فيه نص ساعة ولا 40. ايوا صافي. المهم هنا كنوريكم الزريع، واخا ما عرفتش تحرق هنايا مسكين، شوفوا كيفاش رجع، ما عرفتش علاش زعما، واش في اللي ما كانش الشتا ولا. المهم الصراحة ما عرفتش صراحة. ايوا هادشي اللي كاين. وهنا يا اختي تشوف الندا، شوف شوف شوف، عرفتي البنات انا هنايا في هذا المنظر هذا وفي هادشي هذا، انا واحد عمتي كنشوفوا هذا المنظر وهذا الشيء وهذا الشتي وسبحان الله وهيداك حنا كنشوفوا في هذا المنظر، ورغم ذلك متشوقين يعني فما بالك الا ما كنتش يعني كنشوفها في التليفون، يعني كنشوف المباشر. سبحان الله هذيك الجو كيشهي، انتينا معاه وانتينا مشهيه هذيك الجو. وصافي البنات ما تنساونيش ملي j'aime و les commentaires باش هكذا نتشجع شوية. المهم ما عاد تخسروا والو طبعا، باش تدعموا اختكم اميمة المتواضعة يا اختي والبسيطه والحمقى. المهم بعقلي اختي كنضحك والسلامة، كيعجبني شوية النشاط وصافي. هنا يا اختكم زعما جالسة اختي كد ايوا صافي كتحتش على الربيع وصافي كتحتش كنبقلو اختي. هنا صراحة تقاشر في زقولي حيت الدنيا كاملة من الديا، واختكم جات عاد تشانكل حتى جيت صافي. اصلا التقاشر كانوا فسكو عجزت نمشي حتى للدار ونبدل عاود الصباط والتقاشر، حتى مشيت للدار مرة واحدة وبدلت الصباط، بدلت التقاشر وبدلت الصباط. ايوا صافي. هنا يا اختي تشوفوا لي قسايله ولا لا الزرع ماشي قسايله، الزرع والندا والدعوة مزاوره يا البنات. انا كنصور هادشي البنات ماشي صراحة لكم، كنصور لكم باش تمنظروا، حيت بزاف الناس بعادين تبارك الله، كاين اللي في اسبانيا، كاين اللي في هذا، كاين اللي في هولندا، كاين بزاف، يعني الناس اللي كنعرف انا شخصيا، بلا الناس اللي كيتواصلوا معايا ما كنعرفهمش، كيقولوا لي امي صورنا غير البلاد. المهم زعما غير كنتوحشنا ريحه البلاد، صورنا حطه. وانا الصراحة كنصور لكم وحتى ليلي باش ملي توحش الدار ديالنا يا اختي نتفرج في فيديوهات وكيبقاو لي ذكريات حتى هي. ايوا صافي. هنايا الصراحة كنبدا شوية الشرقي، حنا متيوه ما كنقولوش الضبابه الصراحة باش نكونوا واضحين، كنقولوا الشرقي يعني عكس طنجه وتطوان، الشرقي كيقولوه للريح. ولكن انا كنقول لكم زعما الهضرة اللي كنقولوا حنا يعني في هذه المنطقة هذه، ولكن متيوه راه كبيرة كل واحد وشنو كيقول، ولكن حنايا في هذا الدوار هذا كنقولوا الشرقي. شفتوا دابا كيفاش رجع يعني هاد الضبابه اولا الغمامة، يعني شوفوا كيفاش رجعت هودت للدار، شفتوا كيفاش رجعت البنات، رجعت واعرة الصراحة. انا كنحماق على الضبابه ولا الشرق، كيعجبني هذا الجو. المهم عاشقه للشتاء وفصولها وداكشي. المهم سبحان الله منيضر مزيون. دابا زادت، شفتوها البنات، يعني دابا زادت دغيا كتزاد، وانا كنصور طبعا كل ما كتزيد. ومن هنا هاد البلاصة اللي صورت لكم الاولانية صافي تحيدت من هنايا، شفتوه ركزوا معايا، صافي تحيدت ورجعت لجهة واحدة اخرى. ايوا صافي هنا يباون اختي منورين ومفركسين. وهنا البنات غنفتح معكم واحد القوس، بزاف الناس كيقولوا لي امي علاش كتبدل الهضرة للطنجاويه، كاين اللي كيقول لي الروافه علاش كتبدل الريفية. كنقول لكم البنات قسما بالله العلي العظيم ما كنبدلش هضره، واخا ما خصنيش نحلف الصراحة على اي حاجة، ولا يعني كل واحد غيقول لي شي حاجة غنبقى نبرر له ونحلف له، ولكن كنقول لكم والله ما كنبدلش هضره. راه جباله كيهضروا بالتا، مثلا نعطيكم كمثال لتوضيح التا، بحال السعوديين التا ما كيقولوش التا، ركزوا معايا كاين فرق كبير ما بين التا والتا. بالنسبة للجبل اللي كيقولوا جباله ما كيهضروش هيدا، بحال دابا بني حمد تا هما جباله وحنا متيوا جباله، ولكن ما كنهضروش بحال بعضنا، يعني كاين واحد الفرق في الكلام، يعني هما كيهضروا في شكل وحنا في شكل. وبالنسبة لي الانسان الا بغى يغير من راسو يطور بزاف الحوايج، يطور من حاله، يعني الا جا يهضر بعدا يحسن مستوى المصطلحات ديالو اولا كيفاش يهضر مزيان مع الناس، ولكن زعما غير يقلد راه بالنسبة لي ماشي تغيير. الانسان ما فيها باس يزيد القدام، يحسن من حاله، يحاول يزيد يعني يزيد براسو للقدام، ما فيها باس، ولكن باش يبدل زعما غير الهضرة وصافي، يعني بالنسبة لي فين هي الفائدة؟ انا بدلت الهضرة والفائدة فين هي؟ شوف البنات، من نكر اصله لا اصل له. وانا واعية بهاد القضية مزيان، انا كنحاول نغير من راسي بزاف د الحوايج، ولكن والله ما كنفكر في النطق، يعني في الكلام، يعني تحسين المصطلحات او كيفاش نهضر مع الناس ولكن باش نغير زعما غير هضره هيدا ما كنفكرش فيها. ومهم هادشي اللي كاين. هنا اختي المهم كما كتشوفوا جينا غسلنا ديك البقول وسكتفنا عليه، ايوا صافي. هاد عمتي هنا اختي زعما خدامه مكانها كتقصص واحد الشفرة، ايوا هادشي اللي كاين. ديك الشفرة اختي ذبح فيها البقرة هذيك خصك تبارك الله. ايوا هنايا شبرت يا اختي في واحد اللقطة، قلت لها ضروري نجوزك المعكازه. شفتو يا اختي كتخدم معانا الفعايل، هي زعما فهمتي السيدة مونسه الواتساب واحد ال audio، استاذ ال audio، ويلا تقطع لك واحد الربيعه. ايوا يلا عمتي الحبيبة dédicace ليلك عندي عزيزه، بغيت نجرب في هذا الفيديو صافي. رغم ذلك المهم نتوما عارفين شنو كاين هنا. كما كتشوفوا البنات البقول كان كيطيب، وانا مشيت نعمل المهم يعني تشرميله ولا تشحيره ولا التعريقه ولا مشات لي مصطلح، مشالي كنهضر بشوية ولكن مشالي. المهم قطعت هنايا جوج دريوس تا هما ماشي دريصه ستيتوين، يعني جوج دريوس. صراحة كان باقي خصني نزيد شي تومة واحدة اخرى، ولكن المهم عكزت حيت التومه ما عندناش في الكوزينة، عندنا في ديك البيت الخزينة واحد اخر. ايوا صافي جوج دريوس تومة والربيع، المهم قزبور ومعدنوس وداكشي، المهم الربيع والعطريه. ايوا صافي هنا جينا لهاد البقول كنعصروهم ديك الماء ديالو كيتعصر مزيان، ما خصوش يبقى فيه الماء ديالو، خصو يجي ناشف باش كيجي لذيذ. اما الا بقى فيه ديك الماء ديالو وهذا نتوما عارفين ما كيجيش مزيون، يعني خصو يكون ناشف. ايوا هنايا دينا هاد لافابو اختي ضروري خصو يتعاود ينشف مزيان وتعصر شي كيتعصر شي هادي، نتوما عارفين شنو كاين. المهم اهم حاجة هو ما يبقاش فيه الماء، هذا هو اهم حاجة. هنايا عمتي اللي كتعصروا، وهنا الوالدة كتذوق. ضحكنا بالمعقول في هاد اللقطة، حق الله البنات ضحكنا ضحكنا ضحكنا. كنحيد الصوت شو زعما شي نتوما عارفين شنو كاين. الوالدة كتذوق قال زعما واش مزيون، ضحكنا قلنا ما فيه لا طريقه ما فيه لا زيت ما فيه والو، اش غادي ناكل فرع. والله الا ضحكنا الصراحة، الله يدومها يا ربي والله يفرحكم كاملين. ايوا هنا جبت العروسة والعروس يا اختي ياكلوا، قلت لهم بصحتكم باش ما تقولوا اميمة ما كنطلاش يا اختي في العرس ثاني، وها انتم اميمة مقصرة شي. يلا وصلنا لنهاية الفيديو، بسلامه عليكم.